الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. رئيس الحفلة والأساتذة الكرام، أحبابي وزملائي، أريد في هذه الحفلة أن ألقي إليكم كلمات عديدة حول الموضوع أينما تكونوا يدرككم الموت، وندعو الله أن ينصرني ويوفقني وإياكم باستماع كلماتي بصبر وسكون وهدوء وطمأنينة والعمل بها، لأنه لا يحتمل أي عمل بدون توفيق الله. أيها الحاضرون، إن الموت حقيقة ثابتة لا يمكن الفرار منه لأي بشر، ولكن رغبات الدنيا وشهواتها تحمل الإنسان وتحثه على أن يفر من الموت كل حين وآن، مع أن للموت أجلا مسمى إذا جاء لا يؤخر ساعة، وإن لم يأل جهدا للفرار من الموت ولو تحصل نفسة في حصن منيع من الأحجار السلمة بالحديد كي لا يدركه الموت لأدركه. يقول القرآن: أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. إن الفرار من الموت علامة الجبن والوهن. إن المؤمن يحسب الموت ظفرة له ويقبله بتهنئة غالية، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فرقة المؤمن الموت. وأكتفي